والله منيح اخذنا هال break ها من العجقة، لقينا على الفسحة هون ارتحنا شوي. ليك فوق كيف عجقة بعدها؟ ايه خي، واخيرا بتخف شوي العجقة. نرتاح. يا بيي تعبان تعبان، ما بعرف وين بدي انام صراحة. نملة على صدري هون؟ قلتلي شو؟ عم بتقولي لي نملة على صدري، في نملة على صدرك يعني، قلتلي قبل ما تفوت هلا بتزمط لجوا بتسلحب. طب واعي على حالك شو عم تحكي؟ شو؟ واعي شو قلت لي هلا يعني من كل عقلك؟ يعني انت مسطول، ما خرجك شيء، مسطول على الاخر، هم ما بيشتغلوا يعني. ماشي ماشي على الاخر انت. ما قلتليها. انت مطفي مطفي. رشي فاب هون ببطل في نمل. مش معقول.